مجموعة الامور اللي تم الحل ديالها على مستوى السير والجولان، خصوصا فيما يخص تنزيل ديال الاتفاقية اللي المجلس طرف فيها وطرف مهم. طبعا كاين مجموعة الحلول الانية متعلقه بمجموعه الشوارع اللي كانت كتعرف اختناق وكانت فيها نقاط سوداء، وكاين طبعا كيف ما ذكروا الاخوان قبيلة الدراسة، كاين دراسات في هذا السياق، وكاين امور اللي هي يعني في صدد طبعا الاعداد من طرف المجلس ومن طرف السيد الرئيس، ونقطة السير والجولان عموما يعني مأخوذة من طرف المكتب وباشراف السيد الرئيس بشكل جدي. واكيد اي حل تقني عنده تكلفة، وهذا الشيء ما يمكنش يعني يتعمل بشكل اني. كذلك كاينه مجموعة الامور اللي مرافقة للحلول ديال السير والجولان، كتعلق غالبا بالراكن وكيفاش شفتوا التوسعة ديال مجموعة الشوارع، واكيد هذا الشيء يعني واخذوا المكتب من الاولويات. كيف قلت سابقا، هذه النقطة ديال التنزيل ديال الاضواء سواء.